السلام عليكم، معكم عمر فرسان. فكنبغي نبارك للسكان بوزنيقه نهاية السنة 2025 وبداية السنة ديال 2026، اللي كنتمنى تكون واحد السنة يعرف فيها المجلس الجماعي ديال بوزنيقه حركية ان شاء الله، والمشاريع اللي متوقفه تخرج يعني نشوفوها. من بين هذه المشاريع هي الاسواق النموذجيه اللي لحد الساعة ما كاينش توضيح على السبب انها ما خداماش لحد الان. بغينا ان شاء الله 2026 تكون كلها انجازات، والمغرب وبوزنيقه تمشي مع السيروره ديال الانجازات اللي كيعرفها المغرب وتمشي معها في نفس الوتيره، لانه لا يمكن ان مدينة كمدينه بوزنيقه التي تقع بين العاصمة الادارية والعاصمه الاقتصادية، ورغم ذلك نرى ان حركية المشاريع التنموية ضعيفة جدا فيها. وكنتمنى سنة 2026 تدخل على الساكنة ان شاء الله بالفرح والسرور واليسر، وتكون السنة كلها انجازات والسنة ان شاء الله كلها خير، خصوصا مع هذه الامطار اللي تهبط على هذه البلاد. والله يوفق لاي واحد باغي الخير لهذه المدينة، وشكرا. قبل المغادرة، ما تنسوش المشاركة في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.